إنه لا يفلح الظالمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. दोबारा पढ़ लीजिए. من أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أين شركائكم الذين كنتم تزعمون. दूसरा सवाल पढ़ें. सूरह अंबिया आयत नंबर 23. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي فيها فجاجا سبلا وجعلنا من الماء كل شيء